السلام عليكم ورحمة الله. هاد الفيديو ان شاء الله غادي نشوفو فيه لي فيغور دو ستيل بارتي 2. قبل ما نبداو الفيديو ما تنساش تابونا في لاشين يوتيوب وتفعل الجرس باش يوصلك كل جديد. أول فيغور غادي نشوفوها إن شاء الله هي لا comparaison. Définition: il établir un rapport de ressemblance entre deux éléments, le comparé et le comparant, à l'aide d'un outil de comparaison comme, même, plus que, moins que, ressemble à, pareil. التعريف ديالها بالعربية: تحديد تشابه بين عنصرين المشبه والمشبه به باستخدام أدوات التشبيه مثل أكثر، أقل، أقل من، يشبه لي. Je vous donne deux exemples concernant la comparaison. Il rit comme une petite fille. J'ai un portable pareil à votre portable. الجملة الأولى قارنا لا غي ديال إل بلا غي ديال لا بوتيت في باستعمال أداة ديال المقارنة اللي هي كوم، والجملة الثانية قارنا التليفون اللي عندي والتليفون اللي عندك باستعمال أداة ديال المقارنة باغاي. ثاني فيديو غادي نشوفو إن شاء الله في هاد الفيديو هي لا ميتافور. Rapprochement de deux éléments réalité. Comparer et comparant sont utiles de comparaison. Parfois, le comparé se présente de manière sous-entendue. تعريف ديالها بالعربية: تقريب عنصرين حقيقيين مشبه ومشبه به بدون أداة تشبيه. بعض الأحيان يكون المشبه مقدما بطريقة مخفية. نشرحو هاد لا ميتافور. لا ميتافور هي بحال لا كومباريزون. لا كومباريزون كيكونو فيها لي زوتيل دو كومباريزون اللي هما أدوات التشبيه، لا ميتافور ما كيكونوش فيها. هذا هو الفرق بيناتهم. وديك بعض الأحيان يكون المشبه مقدما بطريقة مخفية، راه في بعض المرات كيجينا مشبه ما كيبانش لينا واش كاين في الجملة. هذا هو المقصود بها. Je vous donne deux exemples concernant la métaphore. غادي نعطيكم جوج أمثلة ديال الميتافور. المثال الأول: Ma mémoire était une sœur fraîche. المثال الثاني: سارة est une fleur. في المثال الأول قارنا لا ميموار ولا سير فريش، وفي المثال الثاني قارنا سارة بلا فلور. باينة، ولكن ما استعملناش التأويل دو كومبارازون. ما استعملنا لا كوم، لا باغاي، لا سومبل، لا بليس كو، لا موان كو. ما استعملنا حتى والو من هادشي. إذا هكا كتكون ميتافور بحال لا كومبارازون ولكن بلا اوتيل دو كومبارازون. La personnification. Donner des caractéristiques humaines à des éléments de la nature, des objets, des animaux. تعريف ديالها بالعربية: إعطاء مميزات بشرية لأشياء طبيعية، أشياء أو حيوانات. هذه لا بيرسونيفيكاسيون، كناخدو شي حاجة اللي مختصة غير بالإنسان وكنعطيوها لأشياء أخرى. مثلا لو بوجمون، تحرك، مختص غير بالإنسان. ولا الكلام التحدث، الكلام مختص غير بالإنسان وكنعطيوه لشي حاجة أخرى. Je vous donne deux exemples concernant la personnification. La terre sous la crèche du soleil sourit de toutes ses fleurs. La terre sous la crèche، الأرض تحت عناق الشمس تضحك لورودها. واش الأرض كتضحك؟ واش السماء كتعنق؟ لا، كلشي هادشي مكاينش. إذا هادشي هادي هي لا بيرسونيفيكاسيون، كتعطي دي كاركتيرستيك إيمان لشي حاجة لي زوبجي. لي بيير بوج، الأحجار تتحرك. واش الأحجار كتتحرك؟ لا. إذا هادي هي لا بيرسونيفيكاسيون. آخر فيغور غادي نشوفوها في هاد لا فيديو هذا هي l'allégorie. Définition: représentation d'une idée abstraite. Exemple: l'intelligence, le courage. Par une image concerte souvent par un être vivant. Il se reconnaître à l'écrite par majuscule. تعريف ديالها بالعربية: التمثيل لفكرة مجردة مثل الذكاء والشجاعة إلى غير ذلك.
تعرف بكتابتها. في لاليغوري كناخدو شي حاجة غير ملموسة مكنقيسوهاش ومكنحسوش بيها وكنخليوها تعيش معانا. بحال إلا قلتلك مثلا prends le courage et tue-moi، قلتلك خذ الشجاعة واجي قتلني. على الشجاعة ممكن تاخدها، لا ميمكنش تاخدها. بحال هكا كتكون لاليغوري، وغادي نعطيكم أمثلة إن شاء الله باش تفهمو مزيان. Je vous donne deux exemples concernant l'allégorie. Le premier exemple, prends l'éloquence et tourne-lui son cou. Le deuxième exemple, ma douleur, donne-moi la main, viens par ici. المثال الأول قال لك خذ المبادرة وطرق لي عنقو. والمبادرة ما كناخدوهاش، ما يمكنش لينا ناخد المبادرة، سي اون ايدي ابستري. الثانية ما دولور دون لا مان فيان باغ ايسي. الحزن ديالو عطاني يدو قال لي اجي من هنا. الحزن، واش ممكن الحزن يعطيك يدو؟ لا ما يمكنش، سي اون ايدي ابستري. هذه هي لاليغوري، سهلة شي شوية. وهنا كنكون وصلنا لآخر الفيديو. ما تنساش تابونا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله.